هذه الاطفال تشوفك انت مهنية مع راجلك وكاع، ولا كي دايرة live مع ولادك تلعبي. ولادنا des fois يديروا les bêtises منا صغار. الناس ما ترحمش، واللي يديرها لك ماشي قاوري، يديرها لك غير عربي ينطق الشهادة. انا اختي الاخطاء اللي طحت فيهم بكري جبت كاع ولادي على les réseaux. هيا. انا رحت باري. جيني. رحت باري فنقولوا كاع رحت بلا ولادها وكاع ما وريتش ولادي. انا وصلنا على الساعة، وصلت بكري لباري، وصلت بكري لباري. كانوا يقولوا رحت بلا ولادها بلا ولادها بلا ولادها، خلات ولادها، خلات عز الدين. انا شوفي، انا ما نخرجش بلا راجل، وفي البلاد ما نخرجش بلا خويا ولا بلا بويا. وصلت عشيت ولادي في ال restaurant برا، وكلتهم، شبحتهم، دخلتهم من la chambre تاعهم l'hôtel، لبست لهم les pyjamas تاعهم، حطيت ولادي في بلاصتهم، لبست انايا، شللت روحي parce que على الطريق et tout، شللت روحي، ماكييت، لبست ال costume تاعي، ايوا ديت l'auto ورحت للحفله. الصباح نط، عندك الحق على كل شيء، يسلمك. نط الصباح، نوض بلي وليداتي هبطوا في l'hôtel، داو le petit déj تاعهم، petit déj تاعهم، بدلت لهم الصباح، نقيت لهم، مشطت لهم، ايوا خرجت انا وليداتي. ما درت live وانا مع ولادي، ديتهم ال restaurant، دخلنا les restaurants، كلينا غير ماماي. ما درت live مع ولادي ني ناكل، ما درت ديك. ديتهم عند كيما يقول لك la tour Eiffel، صورتهم les souvenirs. ديتهم تاني كلاو شوكولا، كانوا باغيين الشوكولا والصوالح، ديتهم حوس بهم، قبضت الطريق ودخلت لداري. ما درت live، ما حوست نعرف ما والو. رقدت. غدا من داك الصباح نضت بكري 6، ديت وليداتي l'école، فوتوا le week-end تاعهم، خدمت خدمتي، الصباح كانوا في l'école. انا بعد كاع ولادي على السوشيال ميديا. هنا ان شاء الله ربي بعد علينا العين. امين عمري. العين مش تاكل، ولات بني ادم ولا ياكل اكثر من العين. مرحبا. حرزوا ولادكم، حرزوا ولادكم. الناس راهي تادي بزاف الاطفال، الرحمة ما راهيش كاينه. شيرات الناس ولات واعرة والله، ويضربوك في الكبده parce que يعرفوا بلي الكبده هي ال point faible تاعك. انا مش داروا لي في ولادي، كرهت كاع حاجة اسمها العرب، ما نكذبش عليكم. شفت غير قور معايا، غير قور، شفت غير قور معايا والله. اول مرة نشوفك عجبتيني، مرحبا بك يا عمري. ناخذ هاي القاتل ماشي. الحمد لله. هذا الحال خليه هكا غدوه، هذا حق طبسك تاع غدوه، هذيك ما بقاش تاكل. on sait jamais الليل ولا تعرفي. صافي تكملها في الليل، غدوه نطيب لك. تعرفي القلب. اما غدوه نشري شوية خيار. يا خالتي بغيت باذنجان بندير به واحد الوصفة. نعاس تاع عمري داك الجبل داك تاع هذا الصباح. انا نطبق ندير live مع صحاباتي هكا ونطبق. ولا والله لا عييت، اقسم لكم ولا لا عييت. امبارح قلت يا روح جبتك. اليوم واليوم قلت غدوه. من البارح راني نهرب من ديك الكسوة. هكذا انا ما طبقتهاش والله ما تطبق، ما كانش اللي طبقها. على بالك راهي 9، donc خصنا نرقدو الدراري، صار الوقت. ندير لها شوية ديك المقارون تاعها، ندير لها شوية زبدة وفرماج، راه ندير 5. الحمد لله. اما شنو طيبتي؟ درت الدواره خالتي. اي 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 اي. حلال عليك عزيزي تتزوج المرة الزوجة، وحده طيب وحده. قابله؟ اي هي قابله. شاي. الزوجه. يبغي شكيلي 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 شكيلي. اه ماما كي نبان لك.